الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. نريد كتابة هذا العدد المركب على شكله الجبري. لماذا بالضبط؟ لماذا اخترت هذا؟ حتى نطبق فيه عدة خواص ونستعمل الشكل الأسي في الحسابات، وسترون أن استعمال الشكل الأسي يفيدنا كثيرا. هذا هو الهدف من هذا التدريب، ونتحكم في الحسابات وخواص الأسية والشكل الأسي كما سنرى. إذن هذا العدد نضع البسط زائد واحد ونضع المقام. إذا نضع زائد واحد يساوي واحد زائد إي جذر ثلاثة، ونضع زائد اثنين يساوي واحد زائد. أكرر، الهدف هو التحكم في الشكل الأسي والحسابات والعملية عليه. هذا هو الهدف من التدريب. إذن نكتب زائد واحد على الشكل الأسي. نكتب زائد واحد على الشكل الأسي. إذن نفرض على زائد واحد طاولته آل واحد وعمداته ألفا واحد. إذن سيكتب كما يلي: آل واحد هو الطاولة الجذر التربيعي لمربع واحد ومربع جذر ثلاثة اثنين، وكوسينوس ألفا واحد سينوس ألفا واحد كوسينوس ألفا تساوي إكس على آل واحد على اثنين، وهنا جذر ثلاثة على اثنين. نستخلص ألفا واحد، الزاوية التي تحقق هذه هي بي على ماذا؟ كوسينوس بي على ثلاثة زائد اثنين كابي. نأخذ هذه عمدة له، وبالتالي هذه بي على ثلاثة هي عمدة لزائد واحد، عمدة لزائد واحد، لأن هنا من المفروض نكتب زائد اثنين كابي، معليش زائد اثنين كابي حيث كا ينتمي إلى زائد، ولكن نأخذ عمدة واحدة، وبالتالي يصبح زائد واحد يساوي آل اثنين اللي هو آل واحد أسيت إي بي على ثلاثة. هذا زائد واحد. الآن نكتب زائد اثنين على الشكل المثلثي، على الشكل الجبري الأسي. نكتب زائد اثنين على الشكل الأسي. نفرض طاولته آل اثنين وعمدته ألفا اثنين، إي ألفا اثنين. يصبح آل اثنين هو واحد مربع زائد واحد مربع، واحد زائد واحد يساوي جذر اثنين. كوسينوس ألفا اثنين يساوي إكس على آل واحد على جذر اثنين. سينوس ألفا اثنين واحد على جذر اثنين. إذن الزاوية هذه بي على أربعة زائد اثنين كابي حيث كا ينتمي إلى زائد. نأخذ إحدى العمود اللي هي بي على أربعة، وبالتالي زائد اثنين يساوي اثنين أسيت إي بي على أربعة. هذا زائد واحد على زائد اثنين. لو نكتب واحد زائد إي جذر ثلاثة على واحد زائد، هذه راح الآن تصبح لي زائد ماذا يساوي؟ يساوي زائد واحد على زائد اثنين، وكل أس 125. الآن راني في زائد واحد على زائد اثنين. إذن معليش نكتب هذا زائد واحد على زائد اثنين. زائد من الخواص اللي قريناها طاولة على طاولة، وعمدة البسط ناقص عمدة البسط.
إذا زاد واحد على زاد اثنين هو زاد واحد 2 أسية إي بي على 3 على زاد 2 اللي هي نعم 2 عفوا هنا جذر 2 أسية إي بي على 4 2 على جذر 2 أسية إي بي على 3 أسية بي على 3 ناقص بي على 4 من الخواص أسية إي ألفا على أسية إي بيتا تساوي أسية إي ألفا. هذا كنطلقو باش تصبح لكم أسية إي ناقص بيتا إي نخرجو الإي عامل المشترك تصبح لكم ألفا ناقص بيتا من الخواص المعروف. إذا هذا يساوي زائد واحد على زائد اثنين يساوي هذا. نكتبها ببساطة يصبح لنا زائد واحد على زائد اثنين يساوي جذر 2 أسية بي على 3 4 بي ناقص بي 3 بي على 12 إذا أسية بي على 12. هذا زائد واحد على زاد الآن على زاد ماذا يساوي؟ زاد يساوي زائد واحد على زائد 2 أس 125. إذا هذا يساوي جذر 2 أس 125 في أسية إي تصبح لكم 125 بي على 12. صح. إذا هذه نحتاجها نديرها في إطار نبسطها تدريجيا نبسطو هذه فقط وما ننساوش هذه البعد نبسطو هذه أسية إي 125 بي على 12 هي أسية إي 120 بي زائد بي على 12 5 بي على 12 120 بي زائد 5 بي هي 125 تساوي أسية إي 120 بي على 10 هي 10 بي زائد 5 بي على 12 وتساوي نستطيع كي درتها هكذا 10 بي في عند ضرب الجموع الأسس أسية إي 5 بي على 12. ترى هذه ماذا تساوي؟ واضحة هذه تكون هنا لكن أسية إي 10 بي ماذا تساوي؟ تساوي كوسينيس 10 بي كأن هذا المكتوب على شكل الأسي طاولته 1 وعمدته 10 إذن زائد إي سينيس 10 بي أي أسية إي 10 بي تساوي هذا 0 وهذا 1. إذن يصبح لكم هذا أسية إي 125 بي على 12 هي أسية هذا 1 إي 5 بي على 12. نكمل. نبسطو تدريجيا إلى أن نصل إلى الحل. نعاود نكتب هذه الآن وين رانا موصلين هنا؟ لاحظوا معايا زاد الآن كيف يكتب؟ زاد يساوي جذر 2 أس هذه وهذه هي هذه. إذا أصبح عندي زاد لدينا الآن زاد هذا يساوي جذر 2 أس 125 بدل ما نكتب أسية إي أس 125 على 12 هي أسية إي 5 بي على 12.
وربما البعض مل من هذا الحساب، لا تعمل هذا حساب، هذه رياضيات، وهذا هو الهدف، هذا هو الهدف حتى تتعود على العمليات الحسابية واستعمال الخواص. الهدف من الأول هذا هو. إذا ما نحوسوش على الحالة سهلة. طبعا هو ما في والو، التحكم في الخواص، هذا هو الأصل اللي قلتم عليه في البداية. صح. هل يمكن أن نبسط هذا؟ ما دام لا يطلب مني الشكل الجبري لازم تكون عندي زوايا خاصة معروفة. سينوس تاعها عارفه وكوسينوس تاعها عارفه. وبسط هذه نحلوها مرة واحدة أخرى معنا. طبعا أكيد أن هذا بدون شك من يتابع معي من لا يخاف الحساب، ومن يخاف الحساب يبقى دوما يخاف الحساب، وبالتالي لا يصل إلى الحل. وتخيل معي أن هذا التمرين جاك في البكالوريا كيفاش راح تقول؟ راح تقول ما هذا فيه حسابات أعطوني واحد آخر، لازم تحلو، لازم تحل. إذا نبسط هذا واحد، نبسط والسيد إي 5 على 12. كيف نبسط؟ واش نكتب فيها على شكل ابتداءات أو نكتب فيها على شكل زوايا خاصة. إذا السيد إي 5 على 12 يمكن كتابتها على السيد إي 5 بي هي 6 بي ناقص بي 5 على 12، وبالتالي يصبح يساوي السيد إي 6 بي على 2 ناقص بي على 12. عندما نضرب يصبح السيد إي بي على 2 في السيد إي بي على 12 جزء. هذا معروف ماذا يساوي، وهذا هو الهدف لكم من التمرين كما قلت لكم أنا السيد إي باش 10. إذا هنا ولكن السيد إي بي على 2 هو كأنه عدد مركب مكتوب على شكل السي طويلته 1 وعمدته بي على 2، يصبح 1 في كوسينوس بي على 12 زائد إي سينوس بي على 12 عفوا بي على 2 0 1 في إي. إذن وبالتالي نعرف أن القاعدة من الآن فصاعدا أن السيد إي بي على 2 هي إي معروفة وبدون برهان. هذا تبقى معي راني هنا. لا أدري كم بقي معي من يتابعني في هذه الحسابات. لا أدري عددكم كم. شكون اللي يسمع في الطريق وبطل. أنصحكم بتعلم العمليات الحسابية. إذا السيد إي بي على 2 هي إي، كيف تصبح حروف هذه؟ هذه نعوضها بإي، وبالتالي يصبح حروف السيد إي 5 بي على 12 هذه اللي هي تساوي إي في السيد ناقص إي بي على 12. ما نساويش هذا. بي على 12 ليست زاوية شهيرة، ممكن نكتبها على هذا الشكل إي والسيد ناقص إي بي على 12 هي بي على 3 ناقص بي على 4، ولا ندير ناقص بي على 12 كيف هذه أو هذه. إذن تساوي ماذا؟ إي نجم نكتبها السيد الناقص ندخلو الداخل غير كيف تصبح لكم السيد إي بي على 4 ناقص بي على 3 لنا الاختيار. هذه ممكن تزيدها على الشكل التالي. إذا يساوي إي السيد إي بي على 4 في السيد إي ناقص بي على 3. عند الضرب نتجمع الأسس.
ممكن الآن حساب هذا على الشكل الجبري، يمكن حساب هذا على الشكل الجبري، وهذا مكتوب على الشكل الجبري. إذا أسية إي 5 بي على 12 تساوي إي، هذا نكتبه على الشكل الجبري هو كوسينوس بي على 4 زائد إي سينوس بي على 4، وهذا نكتبه على الشكل الجبري كوسينوس ناقص بي على 3 زائد إي سينوس ناقص بي على 3 يساوي إي كوسينوس بي على 4 جذر 2 على 2 زائد جذر 2 على 2 إي. كوسينوس ناقص بي على 3 ولا كوسينوس بي على 3 كيف نصف، ناقص سينوس بي على 3 هو جذر 3 على 2 إي تساوي إي. نخرج جذر 2 على 2 عامل مشترك هنا، جذر 2 على 2 إي عامل مشترك هنا، واش يبقى لي؟ يبقى لي 1 زائد إي. هنا كي نخرج 2 عامل مشترك ونضربها تصبح جذر 2 على 4، يصبح لكم 1 ناخذ جذر 3 إي. وبسط الآن جذر 2 على 4 إي، نضربها هنا داخل، نضربها في هذه إي في 1 إي، إي في إي مربع اللي هو ناقص 1 في إي 1 في إي في إي مربع اللي هو ناقص 1 ناخذ جذر 3 إي. إذا يصبح جذر 2 على 4 ننشر إي في هذا المقدار إي ناقص جذر 3 إي مربع، يصبح جذر 3 ناقص 1 ناقص في الناقص زائد جذر 3 إي، وأخيرا يساوي جذر 2 على 4 جذر 2 على 4 جزء الحقيقي هنا جذر 2 على 4، الجزء الحقيقي هنا هو جذر 3 ناقص 1، والجزء التخيلي هو جذر 3 زائد 1 في إي. هذا واش هو؟ هذا أسية إي 5 بي على 12. يعني هذا هو هذا زاد، إذا يساوي هذا في هذا، تدير هذاك في هذا. وبالتالي الآن زاد هذا زاد هذا، يصبح جذر 2 أس 125 في هذه بيناها أنها تساوي هذه شكل جبري. يصبح جذر 2 على 4 في ماذا؟ في جذر 3 ناقص 1 زائد جذر 3 زائد 1 في إي. زاد يساوي جذر 2 أس 125 في جذر 2 أس 1، هي جذر 2 أس 126، جذر 2 أس 126 عند ضرب الجمهور على 4، وهذا جذر 3 ناقص 1 يبقى كما هو زائد جذر 3 زائد 1 إي. ترى من معي؟ شكون راه مازال شاب معي؟ إذا زاد يساوي جذر 2 أس 126 ماذا يساوي؟ جذر 2 أس 126 هو 2 أس جذر 2 جذر 2 هو 2 أس نص، يعني أس 126 هذه أس 126، وبالتالي يصبح 2 أس 126 نقسم على 2 يصبح 63 126 على 3، إذا يصبح 2 أس 63 على 4. نقص حسابات هذيك الأربعة نطلعها تصبح لي 2 أس ناقص 2، وهذا كنا جذر 3 ناقص 1 زائد جذر 3 زائد 1 في، وأخيرا زاد هذا يساوي هذه في هذه
2 أس 61 مضروبة في ذلك جذر 3 ناقص 1 زائد 2 أس 61 في جذر 3 زائد 1 في إي، وهذا هو الشكل الجبري. هذا الجزء الحقيقي، الجزء الحقيقي هو 2 أس 61 جذر 3 ناقص 1، والجزء التخيلي هو 2 أس 61 جذر 3 زائد 1. وشكرا. صح.